مساء الخير المشاهدين، يعطيكم العافية. حنا الآن في البر شمال مدائن صالح على طريق تبوك، منطقة اسمها البلي. هذه في جبال، في صحراء، كانوا الناس ينزلون فيها أول. والحقيقة أمس عزموني شباب عندها هناك، معزبنا كان عيد بن ذباح بن حمود الزارعي الفقيدي العنزي. اي نعم، هذول من افضل جيراني كانوا في مدائن صالح. يوم كنا في مدائن صالح هم هذول كانوا جيراني. يعطيكم العافية، بيض الله وجههم. وهذه الجبال انتم شايفينها كلها في البلي ويم جبالة. اي نعم، تشوفونها كلها. اي نعم، يعطيكم العافية. مساء الخير يا شباب، يعطيكم العافية المتابعين. حنا الآن طالعين للبر بالزميلة شمال الحجر. عرفت ولا لا؟ اتجاهنا تروحون شمال الحجر، ولا جيتوا مفرق تايمة تاخذون يمين حق عردة، تمشون عاد لكم مسافة حوالي 20-30 كيلو، وثم مع طريق البلي، وثم تلفون يمين ما يجي لنا 500 متر بيت شاعر طال عمرك. تشوفون هذا قدامكم، وهذا معزبنا ابو خالد، ونعم الرجل. اي نعم، عيد بن ذباح بن عيد الزارعي الفجير، ونعم. وهذا طال عمرك غدانا مسويه قبل لا نجي، راتب الجدر وتشوفونه. وهذه دلالنا وقهوتنا، بيض الله وجهك يا ابو خالد ويعطيك العافيه. اي نعم. وهذه الخيمه بيت الشعر، هذا بيت الشعر. تشوفون المجلس. الله يحييكم يا المتابعين اللي موجودين بالعلا، اللي موجودين في خارج منطقه العلا، في محافظه العلا. على العموم احنا نحييكم كلكم. الكلام لكم انتم يا السباعه يلي بالرياض. هذا المقطع لكم انتم والمصاليخ اللي بالرياض، محمد عواد وخالد عواد والعيال كلهم هناك، كل اللي بالاستراحة، باستراحة المصاليخ. اي نعم. وتشوفونها كيف البر، ما شاء الله تبارك الله. شوف البر كيف، هذا البر، شوفه، شوفونه ما شاء الله تبارك الله. وهذيك الخيمة برضو مشب، شوفون على طول شوفك تشوفون بالبر. مساك الله بالخير ابو خالد. يا هلا بك، كيف الحال؟ الله يسلمك. حنا يسلمون عليك الشباب اللي بالمدينه، العقيد مقعد بن فيحان بن درويش المطيري وعلي واخوانه كلهم وابو مشاري، وانا عازمهم دائما، عازمهم هنا يجون عشان يشوفون البر. الله يحييك انت وياهم، المحل محلك. الله يبيض وجهك. المحل محلك، وباي وقت البيت مفتوح للجميع. نعم، وحياكم الله. الله يبقيك يا طال العمر. هذا معزبنا يا ابو فهد، ترى هذا معزبنا ابو فهد. جيت ونية تشوفون، وهذه المحل الجبال والمنطقة اللي على كيفك. نعم، ابدا. تشوفونه، تشوفونه. هذا البر، وهذا بيت شعر طال عمرك لهم، والخيمة، وهذا المشب وكل شيء. ابدا تشوفونه. هذا معزبنا. ابدا بس يقول تعالوا، لا تجيبون، يقول لا تجيبون شيء. يقول لا تجيبون شيء، لا ذبايح ولا شيء، بس تعالوا، كل شيء موجود، كل شيء موجود، وهو يطبخ لكم. هذا هو، تشوفونه يبشرونك حادا ابدا، بس تعالوا. الله يحييك انت وياها. الله يستر عليك ابو خالد. ابو خالد تراهم يعزمونا كمان في المدينه. ابو خالد ابدا هم كمان يعزمونك بالمدينه، دائما يقولون لا معزبك هذا جيبه لنا ان شاء الله. انا من كثر ما اتكلم عنك هناك ان شاء الله يقول لي يا اخي امانه معك، لا جاء المدينه جيبه لنا. ما رحنا ان شاء الله للمدينه غير المره. الله يحييك، الله يحييك يا ابو. هذا شايفين هذا المجلس وهذا البيت، ما شاء الله تبارك الله. هذا خاص لك انت يا ابو فهد، المقطع بيجيك الان
فالله يرحم والديك اذا طلعتوا البر تشوفون كل شيء موجود. هذا حنا بالبر ترانا تشوفونه. ها هذا ها شوفه كيف كذا شوف عبور هذا. ها شوف شوفه. ها شوف على طول نظرك على طول شوفك تشوف اللي تبي. ها شوف وناقل النصوص سوي بس تعالوا. وهذا بيت الشعر تشوفه. ايش تبي؟ ها نعم كل شيء متوفر كل شيء متوفر. متعب وش تسوي؟ ها يكسر الحطب ومتعب يكسر الحطب تشوفون. ها وش تبي اكثر من كذا يا ابو فهد؟ ها والجبال ذيك ظلال وكل شيء. ها تشوف. ها والله ما قصنا لا انتم مشاري ومحمد والعيال كلكم الله. اليوم طلعنا بالبر نتغدى. اي نعم كل شيء موجود يا ولد. ها تشوف لا تشيل هم بس تعال. ها تشوفه